يسعد لي اوقاتكم صبايا، كيفكم؟ طمنوني عنكم، ان شاء الله يا رب تكونوا بخير وانتم عم تحضروا روتيني لليوم. رجعت لكم اليوم بفيديو روتيني جديد. اول شي خلينا نبدا الفيديو بالصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وبفيديو اليوم راح أشارك معكم كتير شغلات، وأخيرا هيك بديت بتفريزات رمضان. فاليوم كنت مقررة أصور وأعمل معكم أول جزء من تفريزاتي، والأكلات اللي بدي أفرزها رح تكون على مراحل، يعني لكذا فيديو. فبهذا الفيديو قررت هيك أعمل معكم سمبوسك وكبة، والعجينة اللي عملتها لرمضان هيك عجينة كتير طيبة وكتير هشة، وإن شاء الله كتير رح تعجبكم. إذا كنتوا عم تحضروا الفيديو ما تنسوا تحطوا لي لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. بتمنى أنكم ما تنسوا تحطوا لي لايكات لحتى يرتفع الفيديو ويوصل لأكبر عدد من المتابعين والمشاهدين. وإن شاء الله بالفيديو اللي جاي رح أعمل هيك تسوق للأغراض اللي لازمتني لرمضان، لأنه في شغلات بدي أفرزها بس ناقصني أغراض. لهيك قلت بهذا الفيديو رح أعمل الشغلات اللي أغراضها متوفرة عندي بالبيت، ومثل ما بتعرفوا إنه شغلهم بياخد وقت. بما انه هدول الشغلتين اكتر شغلات بياخدوا وقت، فهيك قلت اول شي بدي افرزهم. والسمبوسك اليوم رح اعمله بس رح اعمل بجبنة، بما انه كمان حطيت هيك 4 كاسات من الطحين تقريبا كيلو. فقلت بعمل جبنة، وبغير يوم بعمل السمبوسك اللي بلحمة مشان ما اتعب وياخد كتير معي وقت بشغلهم. يعني كتبوا لي بالتعليقات إذا بتعملوا السمبوسك بعجينة البيت أو بتجيبوا عجينة الجاهزة مثل ورق البقلاوة. هلا أنا جربت المرة السمبوسك عملته بورق البقلاوة، كمان طعمتهم كتير طيبة، بس بدي أعملهم مع طريقة الجبنة المطبوخة. فبما أنه اليوم أنا رح أعمل سمبوسك بالجبنة البيضة، وحطيت مع هيك شوية جبنة أشقوان تعطي هيك شطة وطعمة طيبة. فالجبنة المطبوخة بدي أعملها بالورق العجينة البقلاوة، فبحس هيك طعمتهم بتصير مثل البرك الجاهزة. وقلت إذا زاد مثلا عندي عجينة يوم اللي بدي أساوي سمبوسك بلحمة بحط معهم من الجبنة المطبوخة اللي رح أعملها معكم كمان كتير طيبة، وإن شاء الله كتير رح تعجبكم. هلا بدي أخبركم على طريقة عجينة السمبوسك اللي عملتها لليوم. حطيت 4 كاسات كبار من الطحين و3 معالق كبار من النشا، ومعلقة صغيرة من الملح، وكمان نص معلقة صغيرة من البيكنج باودر. بيعطي شكل كتير حلو لما تحطوا هيك بيكنج باودر للعجينة. وحطيت نص كاسة زيت نباتي، واختياري إذا بدكم هيك أنا خطر لي أضيف للعجينة نص معلقة صغيرة من المحلب، وكمان حطيت من المحلب للجبنة كمان بيعطي طعمة طيبة. طبعا هيك اختياري، يعني فيكم تضيفوها أو فيكم ما تضيفوها. وحطيت تقريبا كاسة وربع من المي الدافية وعجنتهم، خليت العجينة ترتاح لمدة ساعة. بعدين بديت هيك بتشكيل العجينة مثل ما لكم شايفين أنا عندي قالب. وحطيت الجبنة مثل ما قلت لكم، الجبنة البيضة والجبنة الأشقوان ومع نعناع وفليفلة، وضفت شوية سمسم وحبة بركة، وشكلتهم بالقالب البلاستيك اللي انتو هلا هيك عم تشوفوا، لانه كتير يعني بيساعد وبيسهل الشغل اكثر من انه تعملوا هيك اشكال السمبوسك على ايدكم، هيك بيختصر وقت. بعد ما خلصت شغل السمبوسك طبعا حطيته بالبراد، وبعدين قلت بدي اقليه نص قليه. هلا انا لما بعمل السمبوسك بقليه نص قليه. مثل ما بتعرفوا يعني الوقت كتير ضيق برمضان، وبحس السمبوسك ما طيب إلا يتاكل سخن. هلا انتو فيكن تفرزوه اذا ما بتحبوا تقلوه نص قلية وتقيموه بالفريزر. فيكن انتو تجمدوهم للسمبوسك، بعد ما تجمدوه تطلعوه من الفريزر وتحطوه بكياس الفريزر، يعني عادي ما بيأثر. بس انا بعد ما هيك بردوا بحب اقليهم يعني نص قلية. ليش؟ لانه بتعرفوا انه الوقت كتير ضيق قبل الاذان برمضان، بكون مثلا عم نعمل نسخن الاكل او ممكن عم نقلي بطاطا او شغلات تانية. فالسمبوسك بنقليه مثلا يمكن ربع ساعة نص ساعة لوقت الأذان فبيبرد.
لهذا السبب أنا باحب أقليهم نص قلية وأقيمهم بالفريزر، لإنه بيعود وقت بدكم تطلعوهم تقلوهم فورًا، يعني بتطلعوهم قبل ب5 دقايق وفورًا هيك بتغطوهم بالزيت تقريبًا لمدة دقيقة دقيقتين وبتلاقوهم فورًا استووا، وبتاكلوهم سخنين على السفرة. إذا قمتوهم وهنن مالهم مثلًا مقليين نص قلية بدكم تضطروا تقلوهم قبل يعني مثلًا ربع ساعة مشان إذا كان في عندكم شغلات تانية تلحقون، يعني هلأ هي باحس حسب كل شخص إيش بفضّل وإيش بحب. متل ما شفتوا يعني ما أخدوا لون هيك كتير غامق، يعني مجرد ما هيك أغطّن كمان تقريبًا دقيقة لدقيقتين باطالعن من الزيت وباحطّن هيك بصينية وتحتُن محرمة مشان يغب الزيت، بعدين بس بردوا باقيمُن بكياس التفريز وباحطّن بالبرّاد. سبحان الله يعني كنت آكلة هَم الشغل فيه وخصوصي مع ابني بهالعمر كتير هيك بنق وبعذبني، بس الحمد لله بهذا اليوم كتير تيسّر الشغل معي بالعجينة، لإنه كانت كميتها مي قليلة، فالحمد لله نام وأنا كنت عم باشتغل ووقت هيك كنت عم باقليهم، يعني هداك الوقت كان فايق. فالحمد لله يعني هيك تيسّر شغل العجين معي مع إنه كنت كتير آكلة هَم، وهون بعد ما حطيتهم بأكياس النايلون فضّيت لهم هيك مكان بالفريزر وحطيت كل كيسين مع بعض. وبعد هيك يوم طويل كله هيك شغل طلعنا من البيت المسا في محل فاتح جديد، فحبيت هيك أروح وأشوف هيك الشغلات اللي منزّلة، وما كان يعني إنه أنا ببالي إنه أطلع من البيت، بس هيك المسا خطر على بالنا إنه نطلع، وأنا كنت قبل بكم يوم يعني شفت على النت إنه هذا المحل فاتح جديد وعامل عروضات وتنزيلات على كتير شغلات، فوالله هيك خطر على بالنا ننزل المسا من البيت، مع إنه هيك اشتغلت خلال اليوم وتعبت، بس قلت يعني عادي ما مشكلة. بتعرفوا إنه نحن الصبايا يعني بنحب هيك ننزل على السوق ولو حتى هيك محل أو ما لازمنا شي، مهم إنه هيك ننزل نتفرج يمكن نشوف شغلات هيك لقطة ونستحليها وناخدها. فقلت بغير شكل وبغير جو وبتفرج إيش في هيك نازل بهذا المحل قطع وشغلات اللي عامل عليها تنزيلات. هلا صراحة في شغلات يعني سعرها مقارنةً بمحلات تانية شُفتها أنا غالية، وفي شغلات سعرها كتير مقبول يعني، وشغلات ممكن إنه تتاخد للعيد وتلتبس، يعني بتعرفوا أنتم هلأ هالسنة العيد بده يجينا كمان هيك على الشتا، فأغلب اللبس إنه الموجود بهذا المحل شتوي تريكو قطنيات وهيك، وبيناسب الجو يعني اللي راح يكون بالعيد. فوالله هيك حبيت أعملكن جولة فيه، بعرف إنه كلنا الصبايا بنحب هيك نتفرج على كل شي هيك نازل جديد وشغلات جديدة. وبهذا المحل اللي رحت عليه شفت فستان كان آخر قطعة وأخدته بسعر كتير معقول، سعره 190 ليرة تركي، لأنه آخر قطعة هيك سعره. فقلت لكم يعني في هيك شغلات
إنه آخر قطعة عاملين عليها تنزيلات وسعر كتير معقول، حبيته حسيته هيك بسيط وقماشته حلوة وجو هلأ يعني بيلتبس بهذا الجو بالبيت. وتاني يوم الصبح فقت بكير، هيك شربت قهوة على السريع، وبعرف لأنه عندي شغل بهذا اليوم بدي أعمل مثل ما قلت لكم بأول الفيديو كبة. وهلأ كميتي أنا ما كتير كتيرة، يعني حطيت كاستين ونص من البرغل. بس بتعرفوا يعني إنه الكبة قد ما كانت كميتها قليلة فبتاخد وقت بتجهيزها وتحضيرها. هلا يمكن يعني أشخاص ما كتير إنه بحبوا يفرزوا هيك شغلات يجهزوهم، إنه كل شي ممكن ينعمل بوقته، بس أنا بحس إنه يعني عنا بس شهر رمضان بيجينا مرة بالسنة، فبتحسوا الوقت يعني فيه بيمرق هيك كتير بسرعة، وتجهيزات وتفريزات هيك شغلات بساعدوا إنه يخف الشغل علينا خلال اليوم. يعني مثلا ممكن نفيق الصبح نقرأ قرآن، نقرأ تسبيحات، ونلحق بعد الظهر إنه ندخل على المطبخ ونجهز الطبخة. بس إذا تركنا كل شي بوقته يعني يا دوب نفيق نعمل شوية ترتيب بالبيت وفورا نتوجه على المطبخ. فبهيك طريقة هيك بنكون يعني عم نضيع وقتنا من برمضان للعبادة بهذا الشهر، وخصوصي يعني رمضان عم بيجي وقته قصير بالشتاء، غير قبل نحس اليوم طويل ومنحق نعمل كتير شغلات خلال اليوم. فأنا بطبعي هيك بفضل، وكل شخص يعني حسب هو شلون بفضل شلون بنظم وقته بهالشهر الفضيل، والشغلات اللي هيك بفضل إنه يعملها والشغلات اللي بفضل ما يعملها. فهي بترجع على طبيعة الشخص والشي اللي هو متعود عليه. هلأ رح أقلكن قديش عملت كبّة وشلون هيك الطريقة اللي باعملها فيها. متل ما قلت لكم حطيت كاستين وتقريبًا نص من البرغل، حطيت من البرغل الغامق والكاشف، بس هلأ أنا بالعادة باستخدم البرغل اللي كتير ناعم، بيجي ناعم، البرغل اللي لونه فاتح حطيت كتير ناعم، البرغل شوي هيك شفتوه أخشن هو هذا البرغل الغامق. بالعادة أنا بستخدم الاثنين بنفس النعومة، يعني بيكون أنعم شي، بس ما بعرف جوزي جاب لي إياه ما كتير هيك ناعم، ومع هيك ما أثر، قلت مو مشكلة. فنقعتهم، حطيت تقريبا كاسة ونص من المي هيك دافية حسب إنه شقد البرغل، نوع البرغل شقد بياخد، تقريبا نقعتهم لمدة ربع ساعة. حطيت معهم معلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من البهار، وكمان بصلة صغيرة. تركت شوي البرغل يرتاح تقريبا ربع ساعة ل20 دقيقة، بعدين درته بالماكينة مثل ما شفتوا أول مرة وتاني مرة. هلا هو بالعادة بيعملوها إنه دورين، أنا عملتها 3 أدوار. ليش؟ مشان وقت بدي أحط الهبرة ما كتير تعذبني وأنا هيك عم بدعك البرغل، لأنه هي بدها دعك منيح. فأنتوا شلون يعني فيكم تعملوا يعني حسب. لو بالعادة بيعملوها دورين، أنا عملتها 3 مشان فورا هيك تلجم معي وتمسك، ولضيق الوقت اللي عندي، يعني بتعرفوا بدها وقت وولد صغير هيك بالبيت. فأنا وقت عدت حطيت الهبرة فورا هيك لجمت معي وما عذبتني بالدهك. طبعا نسيت كمان أقلكم أنا بحط معلقة كبيرة من السميد، لأنه كميتي بس كاستين، فمعلقة كبيرة من السميد الناعم. كمان السميد بيعطي هيك هرشة، بيساعد أنه يعطي هرشة للكبة وهشاشة. فأنتو كمان إذا بدكم جربوها، طبعا بتزيدوا الكمية على حسب كمية البرغل اللي أنتو عاملينها. بعد ما درت الكبة وحطيت لها الهبرة، مثل ما لكم شايفين أول شي عملت الدراويش، بعدين بديت بتشكيل الأقراص. هلا شغل الدراويش بحسه أسرع من شغل تشكيل الأقراص، يعني ما بعرف بستهونه أكتر. فلهيك أول شي بعمل الدراويش، بتركهم هيك على طرف بصينية وبغطيهم بورق نايلون، عفوا أكياس نايلون مشان ما ينشف وشهم. هون جيت لتشكيل الأقراص، ضفت طبعا أنا مقلية لحمة وبصل، ضيفت لها جوز بعد ما قليتها. بس للكبة القراص بنضيف شحمة بنحط لها نعناع وفليفلة
وبشكلها مثل ما لكم شايفين القراص هيك شكلتهم بالصحن وحطيت الكمية من اللحمة والشحمة اللي أنا بدي إياها، وبعدين حطيت الطبقة التانية طبعا بالكاسة شكلتهم. هلا كمان بعدين أنا حبيت أضيف الفطر والجبنة القشقوان، يعني بعد ما عملت بس بالشحمة واللحمة والجوز حبيت هيك أعمل كم وحدة أضيف معهم الفطر والجبنة القشقوان، كمان بيعطوا هيك طعم طيبة ولمسة كتير طيبة للكبة. فإذا أنتوا هيك من الأشخاص اللي بتحبوا الأكلات الغربية وهيك شغلات فكتير رح تحبوا الكبة مع الفطر والجبنة القشقوان، فجربوها وكتبوا لي رأيكم فيها بالتعليقات. وبعد ما خلصت شغل الكبة هلا مثل ما شفتوا يعني انه ما طلعت كميتها كتير كبيرة، لانه مثل ما قلت لكم عملت بس كاستين يعني كافيات، الا انه انا عائلتي صغيرة فانه حبيت اعمل بس هاي الكمية، وبتعرفوا انه كتير بتاخد وقت وشغل، فقليتهم نص قلية. بس حبيت افرجيكم قرص واحد قليته مثل عادة، القرص اللي حطيت معه الفطر والجبنة عن جد طعمته كتير طيبة غرام. انا كتير بحب الجبنة القشقوان بهيك اكلات، فانتوا اذا بتحبوا الجبنة القشقوان فيكم تجربوها مع الكبة، لانه عن جد بتعطي طعمة كتير طيبة ومميزة. والمساء بعد ما هيك بردت الكبة فتحتها هيك بالصينية تحت محارم كمان مشان تغب الزيت، وصار وقت انه افرزهم باكياس نايلو تبعات التفريز بالفريزة. الحمد لله هيك كمان مرق هيك اليوم هذا هيك على خير بعد تعب وشغل. فأكتر شغلتين بياخدوا وقت بالنسبة للشغل مثل العجين والكبة الحمد لله خلصت منهم. هلا لسه قلت لكم انه بدي اعمل سمبوسك بلحمة، بس انه يعني انه خلصت الشغلات اللي بتاخد شغل مثل الكبة والسمبوسك بجبنة. ضل عندي بقى تفريز الفروج شغلات تانية ما بدي اقلكم ايش بدي افرز، خليكم هيك تحضروا الفيديو الجديد. بعد كم يوم إن شاء الله رح ننزله وأشارككم إياه. وإذا وصلتوا لهون بتمنى إنكم تحطوا لي لايك، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، وما تنسوني من اللايكات، لأنه مثل ما قلت لكم اللايك هو اللي بيرفع الفيديو لحتى هيك تشاهد أكبر عدد من المشاهدين. وهلا ان شاء الله هيك تكونوا حبيتوا روتيني لهذا اليوم. بتمنى هيك تكونوا حبيتونا لاعجابكم. هلا بدي اترككم بامان الله وسلامات.